Je parle arabe. Donc, le problème de fertilité au Maroc, il est très important. Et de plus en plus, on voit beaucoup de couples stériles. Donc, surtout, le problème de la stérilité masculine. Infectieuse. Donc, lorsqu'on reçoit un couple stérile, il faut toujours demander la durée, mais sans contraception. C'est-à-dire qu'il y a un désir de grossesse, mais qui dure plus de 2 ans. Parfois, on reçoit des couples qui sont mariés depuis 2 mois et ils nous disent on veut tomber enceinte. Il faut un petit peu de temps. À partir de 2 ans, on commence à s'inquiéter. S'il y a des rapports réguliers, s'il n'y a pas de problème d'infection, et si le mari n'a pas de problème au niveau spermatique. Bien sûr, dans les antécédents, il faut voir si le mari a des problèmes de santé, tels que s'il y a des antécédents de tuberculose, s'il est diabétique, s'il y a un problème de sexualité, l'impuissance, l'éjaculation rétrograde. Ce sont des problèmes qu'on trouve souvent chez le couple. Oui. Chez la femme, il faut voir le problème du poids. Les femmes qui sont très obèses et les femmes qui sont trop maigres, ils posent un problème de fertilité. Et surtout, comme a dit Dr Mahfoud, le problème de diabète chez la femme, il pose Donc, lorsqu'on examine la femme, le domaine de la gynécologie, on examine la femme, on voit si le col est propre, s'il n'y a pas un cancer du col, s'il n'y a pas des fibromes, s'il n'y a pas un problème au niveau des trompes. Ce sont les éléments les plus importants. Et puis, l'examen échographique, on examine les ovaires. Si les ovaires sont normaux, s'il y a des follicules et s'il y a des kystes. Pour le mari, la chose la plus importante, c'est le tabac. Il faut éviter le tabac. C'est un élément très toxique qui empêche la grossesse. Le deuxième problème, lorsque la femme elle est obèse, et s'il présente de l'hirsutisme, la chute des cheveux, l'acné, c'est un signe très important de ce qu'on appelle les ovaires polykystiques, qui sont très très fréquents. Qu'est-ce que ça veut dire les ovaires polykystiques? On va passer pour des détails après. Donc, à mon avis, en tant que spécialiste en gynéco, c'est le premier à demander, simple, c'est le spermogramme. Donc, je laisse le médecin. Voilà, donc, comme il a dit Dr Kamal, là on est واخا كنهضروا لكم على شي حوايج اللي ماشي نتوما اللي غتقوموا بهم بحال اللي هضر على الدكتور كمال la consultation gynéco, mais il faut que vous le sachiez باش تكونوا عارفين en amont et en aval comment ça se passe. نتوما اللي غادي تنصحوا هاد الناس كما كيقول لك ما قادش نولد, je ne peux pas avoir d'enfant. Déjà كما قال الدكتور خصك تشوف واش دوز واحد 18 mois ولا 2 ans. هذوك 2 ans واش عايش مع المراه؟ الاسئله خصهم يطرحوا عليك. واحد كيكون بصراحه كيكون هو content ومرتو هنا ولا هو في اليوم ومرتو هنا ما عايش معاه، تيقول لك هذه عامين ولا 3 حنا مجوجين ما كنولدوش. ولكن واش عايشين في بلاصه وحده؟ واش الجماع تيكون بصفه منتظمه؟ واش كتجتمع؟ هاد المسائل كلها خصها تطرح، وخصنا نتوما في la pharmacie le rôle ديالكم ترشدوا هاد الناس قبل ما يمشيو يشوفوا الطبيب، قبل ما يمشيو يشوفوا الطبيب. ترشدوهم باش بعدا يديروا هذه المسائل، يقوموا بهذه العمليات ديال الجماع يكون بصفه متداومه. واش عندك ال diabète؟ عندك ال diabète سير داويه. واش عندك la thyroïde aussi؟ La thyroïde كاين un grand problème aussi، كاين la thyroïde هي un grand problème كتمكن لها تمنع la stérilité. هذا الدكتور كمال على le tabac. ماشي كلشي اللي تيكمي ما غادي، ولكن بزاف الناس ال tabac تياثر عليهم اكثر من اخرين. اذا تياثر عليهم على la fertilité ديالهم. غيجي عندك واحد غيقول لك ما كانولش، تقول واش كتكمي؟ كيقول لك لا، ولكن انا خويا كيكمي وكيولد. لا، خوك راه هكا وانت هكا وحدك. انت ال tabac اثر عليك، انت tu fais partie d'هذاك le pourcentage اللي ال tabac تيمنعهم من الحمل. اذا حيد بعدا ال tabac. غتجي عندك واحد المراه تقول لك انا je suis، غتشوفها bien sûr، غتشوفها تلقاها obèse كبيره غليظه ما كتولدش. تقول لها خصك diminuer le poids، تقول لك لا، جارتي اكثر مني ولكن كتولد. هي جارتك عندها انت، voilà، ماشي بحال بحال. Chacun est un terrain différent, chacun a des prédispositions différentes. Donc نهضروا على les signes fonctionnels، منهم le spermogramme. Le spermogramme est très important. غير في la pharmacie ملي كيجيب لكم واحد le spermogramme تاع، تقول له سير دير spermogramme، bien sûr يرجع عندك لانك انت اللي قلتي له سير دير spermogramme هذا باش نعرفوا شنو كاين قبل كاع ما تشوف الطبيب الاول. وملي يرجعك spermogramme خاص l'opérateur en pharmacie يكون عارف يقرا شويه le spermogramme. باش كنشوفوا المهم بزاف هو la numération ديال spermogramme. خاصها تكون فيها واحد 15 millions de spermatozoïdes par millilitre de sperme، au moins 15 millions. شحال هادي كانت 20، كنا l'OMS كانت مصنفه هذه النتيجه في 20 مليون، دابا هبطت حتى 15 مليون. الخصوبه ديال الراجل غادي وكتنقص مع الزمان، مع الزمن. علاش؟ لانه ولا الانسان متعرض بزاف ديال les toxiques environnants. L'environnement ولا un peu toxique، ها la pollution، ها les produits plastiques اللي كنوتيليزيو، ها les produits اللي كيأثروا على les hormones، كيأثروا على l'hormonologie ديال الانسان. اش كنسميوهم دكتور les produits اللي كيأثروا؟ المهم بزاف ديال les produits toxiques تيأثروا على les hormones، تيأثروا على البنادم. اذا هبطنا 15 مليون ولا 15 مليون راه يمكن الواحد يولد به. شحال هذه كانت 20 مليون. اذا اول ما نشوفوا هي la numération خصها تكون 15 millions par millilitre. اذا فايتها راه مزيان، ما فايتهاش نصيفطوا عند الطبيب اللي غادي يتكلف به. ثاني حاجه كنشوفوا هي la mobilité، الحركه ديال le sperme. الحركه ديال le sperme خصها تكون، راه تيكون النتيجه وكتكون normalement à la droite، كتكون les normalités، كاين la سميتها la mobilité fléchante très rapide، كاينه la mobilité lente، كاينه la mobilité sur place. تيخص المجموع ديال la mobilité rapide et la mobilité lente يكون فيه 32%. الا كان فيه راه la mobilité مزيانه. وهادو هما، انا كنظن هادو هما اهم ما كيشوف. وكاين التشوهات حتى هما عندهم دور، ولكن انا اهم ما كنشوف هو la mobilité et la numération. Donc نفسروا لذاك المريض، نقول له ودي راه عندك واحد la mobilité ناقصه ولا عندك واحد la numération ناقصه. Le volume حتى هو خصو يكون entre 2,5 de recueil، 2,5 et 5 litres de recueil. وهنا ما غاديش نديروا الاشهار ديال المختبرات، كاين بزاف ديال المختبرات، ولكن كاين مختبرات كيخدموا احسن من المختبرات اخرين. نتوما خصكم عارفين المختبر ديالكم اللي كتخدموا معاهم، كان عندكم فيهم ثقه، كتقول لي ودي سير هذا المختبر ولا هذا. يمكن لك توجه، ماشي زعما نقولوا الصراحه، لان ماشي المختبرات كيعطيو نتائج صحيحه. نقولوا الصراحه، ما مثلا نهضرش على راسي ولا نهضر en général. En général راه كاين plusieurs laboratoires في اكادير اللي كيعطيو de très bons résultats، ما منو باس، surtout في le sperme. راه ماشي السكري ولا dosage ديال السكر ولا numération، هذوك راه ساهلين كيديروا ب les machines، mais le spermogramme est un examen très précis وكيطلب بزاف ديال الدقه وبزاف ديال التقنيه. نقولها واخا هو سهل وصعيب en même temps، سهل وصعيب. اذا ما فيها باس تعطي للانسان جوج ثلاثه اربعه المختبرات اللي ممتحنين، تقول له باش كنت هو مأكد من النتيجه. Donc alors هنا هضرنا على les signes fonctionnels. كاين le cycle menstruel عند la femme. غادي نخلي الدكتور ساجد الدين هو يهضر عليه. خلاص. Donc le cycle menstruel، انا كما كنشرح للعيالات اللي كيجيو عندي كنقول لهم le cycle menstruel راه بحال ملي كتبغي تصايبي. الخبز، كديري الفورص وكنديرو الحفش باش يفهم. La première phase كديرو force، هو هذيك la première phase, elle dure من le premier jour des règles هو le premier jour des cycles. هذيك la période كتسمى la première phase du cycle menstruel، كيكون فيها ال force. المراه كتخدم غير بال force، هي la phase folliculaire. وهذيك la phase folliculaire كيبداو البيضات يكبروا، يتصوروا ويتقادوا، والهرمون responsable على هذا الشيء اللي كتكون من le cerveau هي la FSH. ملي كت sécréter la FSH, la femme كتبدا ال follicule تبدا تكبر شويه شويه، primordial, primaire, secondaire حتى ال tertiaire، باش تولي follicule de Graaf اللي كتقدر تحمل بها. ولكن le secret ديال هاد la phase هو انك تكون واحد la sécrétion ديال واحد الهرمون سميتو الاستروجين. Donc la femme ملي كت sécréter la FSH, la FSH كيمشي عند les récepteurs, l'ovaire كتبدا تخدم، والخدمه ديالها بحال la voiture اللي كتكون كتسوقها، الشاكمه كيخرج الدخان، هي اللي كتخدم مزيان وداكشي كتبدا ت libérer l'œstrogène. Une fois la femme كتصوب l'ovule مزيان وتقاد مزيان، كتجي واحد الهرمون اخرى سميتها la LH، كتكون كثيره، هي ال Ovitrelle. كان حنا بعض المرات كنديرو ال produit Ovitrelle باش ي déclencher. ملي كت déclencher la femme l'ovulation كتخرج l'ovocyte، وهنا كتبدا واحد القدره الهيه. L'ovocyte كتلاح في الكرش، spermatozoïde كيطلع، وراه بحال الا l'ovocyte كاينه في القطب الشمالي و spermatozoïde، وكاين واحد التجاذبيه، داك ال chimiotactisme، واحد كيعرف الاخر وواحد كيقلب على الاخر وكيتصوب داكشي au niveau de la trompe. ولكن الغريب في الامر، وكنشكركم لان درتو لينا هذه الفرصه باش نهضروا معكم في هادشي هذه من داخل ال cabinet، كتخرج l'ovocyte وذاك الغار فين كانت كيتسمى le corps jaune. لان حنا علاش le corps jaune؟ لان بعض المرات كنفتحوا المراه وكتكون في la période d'ovulation، l'ovocyte خرجت، كنشوفوا واحد بحال الصخر في l'ovaire صفر، le corps jaune، بحال كنقولوا العيالات الصفر ديال البيض، وداك الصفر ديال البيض كيبقى لاصق في l'ovaire وكيبدا ي bloquer داك الاستروجين، كيولي بارك عليك انت ال force، غادي يبدا الحرش يخدم. نبداو نشوفو الحرش نصوبو دابا، هذاك الحرش هو البروجيستيرون. هذاك ال progestérone, le rôle ديالو شنو؟ ملي شاف l'ovocyte خرجات كيمشي يجري يصوب الغشاء الداخلي ديال الوالده ويصوب العش ديالها فين يتصوب العش. Une fois كتوقع la fécondation كتبدا تحرك ديك l'ovocyte, l'œuf من la trompe، كيما كنشوفو بحال الا la voiture دايره marche arrière، تصوب la trompe تلاح، spermatozoïde كيجي عندها كيتلاقى و la voiture كدير ال marche arrière كدير، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. كترجع كتمشي la، ملي كتمشي la trompe بحال un système informatique تيقول l'ovaire شوف اسيدي، داك ال force والحرش نساه، ما نبقاوش نخدمو دابا، c'est fini، الله يعاونكم، c'est la progestérone qui va commander. Ce qui fait que le corps jaune, il va continuer à être sécrété, continuer à être sécrété. حتى كتوصل la femme 12 semaines, 13, 14 semaines، وكتبدا ال placenta il joue le rôle باش كتبدا ت sécréter la progestérone و les ovaires عاد باش كيتهنى. سمحوا لي pour ne pas être long. كاين des produits اللي كيتباعوا la pharmacie à base de progestérone. فهمتي؟ كاين، باش ما نقولوش السميات، à base de progestérone. مثلا les femmes اللي كيديروا des fausses couches، donc نعطيو البروجستيرون باش la grossesse تشد. Les femmes اللي داروا حملات وعندها الكيس، شنو هو داك الكيس؟ هذاك الكيس ديال la grossesse، c'est le corps jaune اللي خدام بزاف اكثر وتيبدا يكبر الكيس. كاين بعض المرات كتجي la femme، كنديرو التلفازه، كيبان لك الكيس فيه 5 سنتيم، خاصك تفتحي، الوالده خاويه، لازم نديرو bêta HCG. سيدي راه حامله، هادي حامله، هذاك غير le corps jaune. Donc هذيك السيده الا بركنا واحد 2 semaines غيبان لنا la grossesse وهذاك le corps jaune، خاصها تشرب البروجيستيرون بزاف وكيخرج. و croyez-moi، c'est souvent comme ça. Kyste d'ovaire فتحات، 2 semaines après، 3 semaines كيلقاوها la grossesse. Donc il faut se méfier في هذه القضيه باش ما تكونش الزربه. ولا كان شي problème عند la femme ولا شي مشكل douleur، اول حاجه نحيدو الشك، bêta HCG، واش حامله ولا ما حاملاش. Donc c'est vraiment des conseils qu'ils vont avoir tous les jours au niveau de la pharmacie. C'est les fertilités et les difficultés de devenir enceinte. Alors, malgré la pensée populaire selon laquelle il serait facile de devenir enceinte, certains couples peuvent prendre plusieurs mois à y arriver. Des facteurs peuvent influencer la fécondité. Alors, pour les corps féminins, qu'est-ce qu'on va voir? On va leur demander: utilisez ou utilisez-vous présentement un moyen de contraception؟ حيت شحال من وحده كتقول كتحمل راه كتاخذ un contraceptif، ما عرفاش. Alors مزيان، déjà ou est-ce que vous avez déjà eu des ITSS, c'est-à-dire des infections transmissibles sexuellement et par le sang؟ هذه قضيه مهمه بزاف. شحال من مره ما كتحملش، علاش؟ كتكون عندها une infection ولا راجلها الى une infection. نقدروا نهضروا على surtout les MST اللي هما معروفين، le chlamydia et le mycoplasme. هنا مهمه بزاف، يعني السيده خصها تعرف بانها ما عندهاش مشكل ديال les infections. Est-ce que vous avez déjà souffert ou souffrez-vous d'endométriose؟ هنا الدكتور غادي يخلي يهضر شويه على l'endométriose. اسمحوا لي، حيت بغينا نعطيكم le maximum. Le maximum، il passe par les détails. دابا خلينا في la femme اللي ما كتحملش ولا عندها تزوجات. حنا راه كتخدموا مع les mêmes patients اللي كيكونوا، وتيبقى فينا الحال. كنشوف la femme جات مسكينه 10 سنين، 14 عام، ما عمرها ما حملات. Croyez-moi، الا خرجنا بهذه الفكره كلنا، le grand جايبه spermogramme، هو الراجل كيقول لها هو normal، وانا درت التلفازه هي normal، وعلاش ما كنحملش؟ وعاوتاني كتمشي لبلاصه اخرى، كيقول لها تعاودي ال spermogramme، كتعاود ال spermogramme، هو normal، والتلفازه هي. كيبقاو 3 سنين، كيطلقوا، alors que le problème، il est à côté. كتجي اذا كان الناس qui maîtrisent leur métier، 2 mois، 3 mois كتحمل. كتقول ما يمكن، كيفاش درت؟ المشكل الكبير اللي كاين هنا، كنهضر على la région سوس ماسة، كيجي الراجل عنده 19 spermogramme، 10 سنين، كتقول له فين كنتي؟ كتقول خويا انا ديما عند الطبا، ديما سيدي انت. Alors الله يجازيكم بخير، de migration survie، غادي يعطيكم les détails. علاش انا الا فهمتوا لي غير هادي انا غنكون tranquille، لان بزاف ديال les familles كيطلقوا على هادشي. كيجي الراجل هو عنده 40 millions، ياك الدكتور محفوظ قال لك 15، كيجي عنده 40 millions ديال les spermatozoïdes، وملي كدير les tests de migration survie كتلقى عنده السيد غير 1 مليون ولا اقل من مليون، وما غيولدش، عنده خاصو مساعده طبيه. نجيو لواحد اخر. كيكون عنده 9 millions ديال les spermatozoïdes، يعني قل من داكشي اللي خاصو يكون، ولكن كدير les tests de migration survie كتلقى عنده 7 millions. هذا غادي يولد. سير شوف المراه اش عندها. باش كما نهضروا على test migration survie، يمكن اول مره، بزاف الناس اللي اول مره يسمعوا هذا ال test. هو c'est un test اللي كيجي من بعد le spermogramme، وكما قال لكم الدكتور كمال، عند الناس اللي ما عندهمش مشكل في الولاده، كلشي normal، المراه normale، كلشي normal، donc كنطلبوا لهم واحد test de migration survie. ما كيدارش في المختبرات كاملين كما قلنا. اذا هنا كيبقى دائما اختاروا مختبرات اللي عندهم خبره في هذا الميدان ديال سميتو باش تكون النتائج مزيانه. اذا le test de migration survie اشنا هو؟ هذا le test كنقلبوا فيه على la quantité ديال les spermatozoïdes qui sont capables de féconder. هذا هو المغزى ديالو، la quantité de spermatozoïdes qui sont capables de féconder. وهذا le test كينفعنا بجوج حوايج. كيقول لينا الا كان اكثر، عندنا اكثر من 1 مليون، ماشي par millilitre، انا كنهضروا par 0,3 microlitre، يعني 300 microlitres، 0,3 millilitres. Donc on ne raisonne plus en millilitres, on raisonne en 300 microlitres, 0,3 millilitres. إذا كانوا عندنا أكثر من 1 مليون، كنقولوا الراجل يمكن يحمل المرأة. Bien sûr، إذا كان أكثر من 5، هذاك راه غادي تحمل، ما كاينش مشكل. كان أكثر من 1 مليون، كنقولوا يمكن يحمل المرأة. ويمكننا نختاروا الطريقة اللي بغينا نديروا l'IAC، نهضروا عليها، l'insémination avec couple، نديروا la fécondation in vitro، ولا نديروا l'ICSI. يعني غنهضروا عليهم دابا واحد شويه، هاد les comment dire, les procédés de procréation, d'aide à la procréation médicale. يمكننا نديروا اللي بغينا. الا كانت entre 500 mille 1 مليون، ما يمكننا نديروا الا la FIV. كانت قل من 500 mille، ما يمكن نديروا الا l'ICSI. اذا هذا كيعطينا، كما قال الدكتور كمال، la quantité de spermatozoïdes capables de féconder. En plus, il va nous orienter au niveau du choix de la thérapie. Très, très, très simple. Le test de migration survie عنده des techniques ديالو، كيدار des techniques un peu développées, des كتخرج في le même jour، يعني ماشي شي مشكل. اذا نهضروا دابا على la fertilité, toujours fertilité et difficulté à devenir enceinte. نهضروا على les hommes. هنايا تنشوفوا عاوتاني هاد les hommes، كاين شي حوايج اللي هما كنعملوهم، بحال دابا des sous-vêtements trop serrés qui pourraient remonter vos testicules près de votre corps et ainsi diminuer la production de spermatozoïdes. السروال اللي كان ديما بنادم كيلبس واحد السروال ديما مزير عليه وسليب مزير عليه، راه يمكن يكون عنده مشاكل ديال الحمل وما عرفاش، كاين les spermatozoïdes ما يكونوش في محلهم. Un emploi، يعني الخدمه ديالو، un emploi qui vous demande d'être assis sur une longue période. Effectivement, le fait d'être assis longtemps augmente la température des testicules, ce qui affecte la quantité et la qualité des spermatozoïdes. يعني داك les chauffeurs ديال التاكسي، chauffeur routier، احنا اول ما كيدخل عندنا la personne اللي ما كنسولو شنو ال métier ديالك، كيتخلع، يقول لك شنو تعرف le métier ديالي؟ كنقول له راه ال métier مهم بزاف. واحد خدام في ferme par exemple، كيقيل في داك les produits chimiques، حتى هذاك يمكن يكون عنده مشكل. Donc le métier joue un rôle très important. السيد واش déjà ملي كان صغير كانوا عنده les oreillons؟ ديرها مهمه بزاف. واش كانوا عنده les oreillons؟ يمكن يتاثر له داك الشيء من بعد على الوليده. Une atrophie partielle ou totale du testicule peut être une conséquence d'un non-traitement. إلا ما داوش مزيان، راه يمكن تكون une atrophie ديال les testicules. Est-ce que si حتى هو قلنا قبيله عندنا المراه، حتى الراجل، les ITSS اللي هضرنا عليهم قبيله، les infections transmissibles sexuellement et par le sang. Les IST plus les par le sang, hein, qui auraient pu affecter votre fertilité. Donc, ملي نشوفوا le couple infertile، هاد المسائل كلها خصنا نشوفوا، نبداو المسائل اللي هي صغيره، كما قلنا، واش راجل كيلبس السروال مزير دائما، واش كان عنده شي مشكل في الصغر ديال les testicules، واش كان مريض ب les oreillons، واش عنده une infection ou pas. هادشي كله خصنا يمكننا نقول نسولو السيد ونعرفوا avant de l'orienter، نعرفوا بعدا شنو هو المشكل. Alors, pour augmenter les chances de fécondité, on va avoir des habitudes de vie. Pour la femme, là, c'est un rôle très important du préparateur en pharmacie. Alors, éviter. Éviter les douches vaginales. On va dire à la femme واش كتغسل دائما بلي داك les produits. كاين العيالات اللي من نهار وما طالو ما كيغسلوا، راك عارفينها، كيبقاو يشريو داك les produits. Il faut éviter. Avoir une alimentation saine et suffisante et suffisamment de sommeil. الواحد ينعس مزيان وياكل مزيان. Consommer des aliments contenant de la vitamine B12, la vitamine E, la vitamine E bien sûr comme antioxydant, et de l'acide folique et la vitamine B12 bien sûr qui aide au niveau de la spermatogénèse et au niveau de même le sang qui a. Éliminer les situations de stress. الواحد كاين اللي ما كيأثرش على stress، كاين اللي كيأثر على stress. Diminuer la consommation de caféine, éliminer la consommation de tabac, alcool et aux drogues. هادو مهمين تا هما بزاف. Donc هادو مسائل اللي يمكن نبداو غير في la pharmacie مع الناس. مين نسولو يقول لك انا كنكمل بزاف، ولا بعدا حيد الكارو. واحد هنا غنشرح واحد النقطه نهضروا عليها tout à l'heure. كاين فرق بين un couple جديد اللي عاد جوج وجا عندك من بعد عام ولا عام ونص وباقي ما ولدش، ولقيتي عنده شي مشكل بحال هادشي la consommation de tabac، المراه غليظات ولا سير شويه de régime، يعني غتساعدها في الاول غير في la pharmacie قبل ما نبداو la consultation عند un spécialiste. وكاين 30 37 عام، المراه عندها 36 37 عام، عاد تزوجات ولا بحال هادي، بقات كتسالى وجا هذيك انا كتسمى une urgence. هذيك il faut tout de suite l'envoyer chez un spécialiste، لان à partir de 35 ans la fertilité على المراه كتبدا كتنزل. وهنا عاوتاني نرجع نهضر واحد القضيه. شحال من مره كتجي عندي، كتدخل كتقول لك اودي انا عندي 40 عام ولا 41 عام، وكنقول لها ودي راه بلاتي ندير واحد التحليله نشوف واش la réserve ovarienne باقيه مزيانه. ندير، تقول لك لا، وعلاش؟ جارتي عندها 43 وعاد ولدات. هنا فين les cas diffèrent. كاين المراه اللي في 35 كدير، وكاين اللي مراه في 35 كديرها بشويه، يوم كتسالي حتى 50، 49 تولد بوحديتها. كاين هادشي ولا لا؟ Donc, c'est en fonction, كل مرة عاوتاني ديما le terrain est très important, le sujet est très important. Voilà, donc pour augmenter les chances de fertilité, de fécondité, on va aussi, si le couple a la pharmacie, la relation sexuelle, il est important qu'il y ait éjaculation à l'intérieur du vagin. Dans le cas d'une sécheresse vaginale, الناس اللي كيستعملوا داك les lubrifiants, donc il faut qu'ils soient solubles dans l'eau. Et il faut avoir des relations sexuelles au moment de l'ovulation, mais aussi les jours qui la précèdent. Rester allongé pendant environ 5 minutes après la relation sexuelle pourrait faciliter le passage des spermatozoïdes vers l'ovule. Vous pourriez aussi surélever votre bassin en plaçant un oreiller sous vos hanches. Donc, alors, que faire en cas d'échec? S'il n'y a pas de grossesse après avoir eu des relations sexuelles non protégées durant au moins 12 mois, entre 12 et 18 jusqu'à 24 mois, votre partenaire, la consultation en clinique de fertilité pourrait être envisagée. Par ailleurs, le fait d'avoir complété trois graphiques symptomatiques pourrait accélérer le processus en clinique de fertilité. Si vous avez des questions, bien sûr, vous contactez un centre ou le médecin des. Donc, هنا غادي نخلي الدكتور سيد الدين غادي يهضر لكم شويه على les explorations. Donc هضرنا دابا على le test de migration spermatique. Il va changer complètement la stratégie ديال الخدمه مع داك le couple. Normalement, lorsqu'on fait le test de migration survie, on va statuer على ذاك الراجل. كنعرفوا شكرا كان اما عنده مشكل او لا ما عندوش مشكل، كنقولوا له سير الخدمه ديالك، غنتكلفوا ديك الساعه بالمدام باش نعرفوا المشكل ديالها. Le grand problème اللي كاين عندنا في سوس ماسة، الناس مساكن كيخسروا فلوس، كيديروا التحاليل، كيشريو الدواء، les injections راك شفتو شحال غاليين، les échographies، les injections، عام، عامين، 4 سنين، 6 سنين. ملي كيجيو عندنا كتقلبها كتلقى هذيك السيده ما عمرها ما دارتش les sérologies chlamydia. Chlamydia, c'est une maladie. الله يجازيكم بخير، c'est une maladie silencieuse. عمرك ما تجي شي femme عندها كلاميديا وعندها les douleurs. عمركم ما تشوفوا شي مرأة عندها كلاميديا وجاية عندها les pertes. Chlamydia. 80% هادو les statistiques ne se manifestent qu'après une stérilité. داكشي علاش الدول المتقدمة اللي كيخلصوا للناس la FIV فابور وكيخلصوا لهم l'ICSI فابور، بحال فرنسا. اي femme جات دير les analyses، اي femme جات لل médecin، كي obliger de faire la sérologie à chlamydia. اي femme جات pour la contraception, donc les jeunes filles de 18 ans جايين pour les interruptions de grossesse, ils les obligent, poursuivis pour ça, il faut qu'ils demandent et ils exigent la sérologie à chlamydia. علاش؟ لأن ديك السيدة اللي عندها 18 ans, 19 ans, إلا si elle attrape le chlamydia وتوصل ل 28 ans, 30 ans، مشكل ما عندها حتى شي حاجة وهي chlamydia positive, elle se retrouve avec العقم، والدولة غتخسر عليها 70 مليون في les fécondations in vitro وما غتحملش. Donc ويلا لقيناها positive 18 ans, sérologie positive, غنعطيوها 15 jours, 3 semaines ديال les cyclines و l'histoire est terminée. اليوم السيده جات عندي، جات لي فين ساكنه؟ في بركان. دوزات، ما حملاتش، دوزات دوزات les injections، دوا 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 دوا، les échographies, normal, normal, normal. جابت مع واحد الكفار، جات غير عند واحد السيده هنا تاع كريم، قالت لها نديك عند فلان. واخا جيت، c'est pas possible، هاد السيده عندها واحد l'hydrosalpinx داشنه، واحد القره من الفوق، وطلقات مع راجلها. دابا المشكله انا جات، elle vient de se remarier après 5 ans de divorce, il se remarie، ودابا بغات دير شي حاجه باش تحمل، وجات عند هاد السيده، قالت لها ملي جيت كنشوف la trompe قدكم. قلت لها فين هي؟ قالت لها ديري لي واحد ال sérologie à chlamydia وجيبها لي. جبتها لي اليوم، positive. اش غتقول لهاد المراه؟ دوزت 9 سنين ديال الزواج ولا مع 9 سنين وطلقات، دابا se remarie و chlamydia positive و 34 ans. منين غتبداها ومنين غادي تجي ليها؟ Alors الله يجازيكم بخير، انا نقدر نقول لكم 60%، 60 حتى 70% عندهم les infections، ولكن s'ils sont diagnostiqués، درتو فيهم خير، داروا sérologie ولقاتها positive، اعطيها لازم ال cycline، انت ما تصيفطها كاع عندها، عطيها ال cycline 3 semaines les cyclines 3 semaines غتعتقهم. راه حنا بعض المرات كن reçoit des couples متبعين 5 سنين وما عندهم la sérologie لا والو. كنقول لهم راه شوفي، واش دابا الخضره اللي جبتيها من سوق الحد كتنصبيها هكاك؟ خاصها تغسل. راه ما يمكنش المراه تحمل الى عندها une infection و surtout chlamydia. ال chlamydia لان c'est une maladie يعني bactérienne، وواحد الميكروب ذكي، حيت هو كيتسمى intracellulaire، كيمشي للميكروبات الاخرين وكيسكن فيهم وما n'agit pas directement بحال staphylocoque يدير الكيح ولا يدير شي حاجه. هو عنده une réaction immunologique retardée، بحال l'asthme، كتكوني déjà كتشمي شي حاجه، هو هكا كيدير. كي كيدير les trompes وال pelvis، كنقول لهم بحال الميكا الا لحتي فيها شي carré، شي عافيه. Donc la chirurgie ما تحل فيها المشكل، ما حد كتعطل، ما حد ما تقدرش تحمل ديك المرض، فهمتي؟ Et malheureusement حتى دابا الان on voit des gens qui font la fécondation in vitro alors que ما داروش تحاليل ديال ال sérologie chlamydia. شي واخا تشدي الدري ب la couche وتدخليه l'utérus غيطيح. C'est la réalité. C'est grave. انا بعض المرات كتقول ما عرفتش فين نقراو هاد الناس، والله راه حشومه حشومه، زعما حشومه. شي المراه والله تبقى تدعي لي، تقول لها شوفي بعدا. انت راه ما غاديش تقدري تحملي وتبقى تخسري تاريخ وتبقى تدعي معاك ولو باش تبقى تدخلها الزناقي وتخرجها وتدخلها، فهمتي؟ هذا donc سمحوا لي باش ما نعطلكمش بزاف. هذا ال problème ديال les infections، والله يجازيكم بخير، واحد المشكل كبير انا ملي كنشوفو والله الا j'ai les larmes aux yeux. نصحوا الناس ما يبقاوش يتزوجوا من العائلات ديالهم، راه واحد العذاب، واحد العذاب. انا بعدا ملي كيجي السلام عليكم، شحال مزوج؟ 16 عام. واه مزيان، هذا couple غادي نديرو ليه la fécondation in vitro، نخدمو معاهم مزيان، يحلو. اش كتجيك شي حاجه من العائله كيقول لي انت كيقول الله، انا بعدا ما نستحقش نتخلص منهم. هذيك l'échographie لانه كتفلى عليه. اش غادي نقول ليه؟ تقول لهم ما غاديش تقدروا يطلقوا فيها شي. نديرو fécondation in vitro، شنو fécondation in vitro؟ اما ما كيولدوش اما كيولدوا معوق. الا طيحت راه لاباس. انا كانت عندي واحد la patiente، والله ما عرفت انا كيفاش كيديهم الناس، هي والراجل ولد عمها. اش نقول لك، داكشي بحال قابيل وهابيل، والله ما فهمت. عرفتي جا الراجل مات مسكين، والناس كبار يعني كنقول لك 60 عام 60، وعندهم trois filles، هو ولد عمتها و trois filles كبار، الكبيره عندها 40 عام والاخرى عندها 30 عام، وكلهم handicapées وجالسين وكتوكلهم بالعاشق وكدير لهم. قلت لها شحال عندها؟ قالت 40 عام. هذه باقا عايشه هاد المراه وبقى مقابله هادو. مسكينه مسكينه. مات الراجل وبقات هي، عرفتي c'est catastrophique. Donc ce qui fait نصحوا الناس، نصحوا الناس، راه والله تديهم فيهم العشر. راه je sais pas واش كتشوفوهم، راه مشكله. الا بقينا غاديين هكا هكا لقيت انا غادي كله غادي يعمل غير دوك الموضوعات، واللي هضرتي معاها ولا اللي هضرتي معاها غير كتقول لهم ودي. انا وليت كنجرأ شويه، كنقول لهم ودي الا كان المشكل ديال العقم خاص ديال العائله راه ما نديها بزاف، حتى الا تقلقوا ما تبقاوش يجيو عندي. يقول لك الراجل راه ولد خالتي، راه ولد، راه ولد. ايوا راه كيتولد راه il est porteur ديال les anomalies وغادي عاوتاني يبقى غادي بينا. راه مشكل كبير، مشكل كبير وما عندنا ليه الحل. Alors المشكل الاخر اللي عندنا ليه الحل وحتى هو كنقدروا نحلوه، الله يجازيكم بخير. هذا المشكل راه كثير بزاف، et je peux avancer un chiffre: 80% ديال الناس اللي عندهم العقم هنا في اكادير en rapport avec les ovaires polykystiques. Les ovaires polykystiques. الراجل عنده test de migration survie مزيان، والمرأة ال bilan كله مزيان، ها هو ال FSH كلشي مزيان، كلشي مزيان، ال cycle بعض المرات كيكون régulier، بعض المرات كيكون irrégulier. يعني كتجي كتقول لك la femme راه 3 شهور علاش كتجيني la règle والدم دايما مرولة ودايره كذا وما كتجينيش. Des profils typiques، واخا تكون داير في ال cordel كتعرفها من البعد، كتقول هذه OK. وكاين des couples qui sont masqués. Donc l'analyse le plus important هو اللي كان عليه الدكتور محفوظ، هو ce qu'on appelle l'AMH، l'hormone anti-müllérienne. ملي كتشوف les ovaires polykystiques كيكون le taux ديال l'AMH très élevé. وانا باش كنشرح للعيالات بحال البوطه، ملي كنا صغار كنشريو البوطه كتلقاها عامره، كتجيب عند مول الحانوت كيقول خاصك ترجعها تنفسها، كيديروا لها هذاك باش كنا كنحلو داك boîte السردين كيديروا لها تش، عاوتاني كيرجعوها لك كيقول لك سير عاوتاني طيب. هذوك هما les ovaires polykystiques، عندهم بزاف des hormones، عندهم بزاف les follicules à droite، les follicules à gauche. ولكن sur le plan biologique كما كنشرح للعيالات كنقول لهم هذيك البوطه اللي عامره كتخرج البيض، و normalement في la physiologie ديال la femme une fois كيبغيو يجيو les règles كيخرجوا شي 500. 600 ovocytes وكيديروا بحال الانتخابات، كيصوتوا على وحده هي اللي غادي تكون ovocyte mature، والاخرين كلهم كيوليو كيكونوا بحال الخدم، كيخدموا. Une fois كدير الخدمه ديالها كتموت. كيخدموا يعاونوا هذيك la reine تتكبر de mauvaise qualité. في les ovaires polykystiques، كما قال لك الدكتور محفوظ، les ovocytes كيكونوا de mauvaise qualité. الناس داروا الابحاث، كيقلبوا، كيقادوا. حنا دابا المشكل اش كنديروا؟ Cycle irrégulier، عطيها la progestérone من نهار 16 حتى نهار 25، بحال كدير لها العقل. ولكن المشكل دابا، والله يا ودي، شنو هادشي؟ 7 سنين هادي كتخدمي فاسكو قدام، كتجيني مقاده، ايوا ما كتفهمليش. لا اله الا الله. كدير التلفازه كتلقى les ovaires polykystiques كيديروا الشعب يريد اسقاط. ديالاش هاد les ovaires؟ قلت شنو هما داكشي؟ الله يجازيكم بخير. Les ovaires polykystiques دابا علميا c'est diabète، c'est le diabète. كتسول عندك شي حاجه، عائله في هي خالتي، عمتي، ولكن كلشي كيجاوب ماشي داك السكر، غير شويه، ماشي داك السكر اللي كتعرفو، غير شويه مزيان. Donc داكشي علاش كنكتبو واحد le produit، كيمشي لل pharmacie كيقول لهم كاين سكران، هذيك Glucophage. وراه ماشي في المغرب، فرنسا، امريكا، تيمشي كيقول لك: "Vous êtes diabétique؟" Non, mais il faut الطبيب. شوف شوف شوف، عطاك Glucophage مسطي، وكيبقاو يتريقلوا على داك الطبيب سليطه ولا كيعطيك. اسمحوا لي باش نعاود لكم واحد الايامات كانت كثيره ال bilharziose في طاطا، حيت كانوا كيعوموا في المستنقعات. و le premier signe ديال ال bilharziose عرفتي شنو هو؟ L'hématurie، كيبدا يبول الدم. Ce qui fait الدراري كلهم كيبول الدم. الا شافوا شي واحد كيبول البول صفر عالي، كيقولوا اللي كيضحكوا عليه ما غيولدش ولا هو. هادو كان اسكاري الدار كيسيدان. اسمع، tellement que دخلنا من فرنسا وليت غير كتبني اوبي، كنبغي نكتب Glucophage، كنقول لها عاوتاني كترجع. كيجي الراجل عاوتاني ما كيخليك تطلع، راه ديال السكر هذا، واش راه فيها السكر اسيدي؟ C'est grave. راه هذا كنقول لك دابا، heureusement les grands fabricants دابا مو هادشي وبدلو. لا، ماشي عطاو، لا، عطاو un autre produit l'équivalent، ولكن ما مكتوبش فيه. ولكن حتى حيت داروا. ايوا، حيت شنو هما les ovaires polykystiques؟ هو ان ديك la femme l'insuline ديالها il n'est pas capable de gérer هذاك la glycémie عندها. التحاليل مزيانين، كلشي مزيانين، كلشي مزيان، mais il agit au niveau cellulaire. Donc l'insuline, il a besoin, l'insuline, il a besoin de quelqu'un pour l'aider. وكما كنشرح لهم انا، كنقول لها: ودي دابا ديك الانسولين ديالك كيقدر يقاد حتى هنا، ولكن انت غادا حتى هنا، بحال شي arrosage، داك ال goutte à goutte، داك اللي كيديرها، هذاك القنت ما كيوصلش ليه وداك القنت ما كيوصلش. و ce qui fait les ovocytes ما كيقدروش يخدموا مزيان. Ce qui fait ملي كنعطيو l'antidiabétique oral كاين الانسولين كيبدا يخدم مزيان. L'ovulogenèse كتحدث. On a eu des femmes 13 عام كيجيو كدير طق كدير l'ovaire polykystique كتصيفط laboratoire كيخدموا مزيان تيقول لك l'AMH هذه عندها 11 11 خاصك رشاشه باش دير بها les ovaires. ملي كتعطيها ال Glucophage ولقات la pharmacienne اللي تقول لها هذاك الشيء هي هذا راه شوفي راه غيدار ليك وهي كتقتنع وكتكون l'observance du traitement 2 mois, 3 mois, elle tombe enceinte. Le poids, il est très important. La chute ديال le poids au-delà de 5 kg de manière régulière aussi rapidement كيحملوا في ساعة هذاك le régime alimentaire. شكرا دكتور كمال. واحد الاستنتاج اللي استنتجنا دابا غير لحد هذه المرحله هذه هو انه كاينه واحد la collaboration كبيره يمكن لها تكون بين le pharmacien, l'opérateur en pharmacie et le médecin traitant ديال le couple infertile. غير دابا دكتور كمال قال لك psychologiquement الا عاونتو هذوك ال couple وانتم عارفين علاش عطينا هذا الدواء وعلاش عطينا هذا وعلاش عطينا هذا وخصك diminuer le poids حيت شحال من وحده كتقول للطبيب خصك diminuer le poids تمشي عند préparateur de pharmacie اللي ما عارفش غيقول علاش هو ما عنده حتى علاقه مع لا. اذا الا حنا من جهتنا نصحناهم نتوما bien sûr الحمد لله راكم عارفين وواعيين ويكونوا حملات بحال هادو ديال التحسيسيه وحملات ديال التكوينيه. اذا الا تساعدنا حنا وساعدتونا حتى نتوما هذوك les patients غيكون عندهم واحد ال psychologie ديالهم غترتاح وحتى ال psychologie كتعاون باش في منع الحمل. كاينه هذه دكتور ياك ال psychologie الا كان واحد مرتاح ما بقاش فيه داك stress وحنا تعاوننا جميعا يمكن نعاونوا هذوك les couples infertiles. اذا نحاولوا نزيدو القدام وين هادشي. La remarque. انا je pense le stress اللي خاصكم تقولوا les femmes. Le stress le plus important اللي كيكون مسكن عند les femmes, le couple هما العائله. ستورت وتاتورت السورت ما تختار بحال تاع تورو كملوا تاتورت هذاك كاين des études solides كنقول لهم ما تبقاوش تديوها فيهم. شتي كنقول لها واخا تولدي كنقول لك تولد تفرخ خصك تفرخ الا ولدتي جوج كنقول لهم ما تبقاوش تديوها في العائله عيشوا حياتكم. الا ما كتبش لك الله كاع الدراري ما عندك ما دير. ودابا scientifiquement, c'est très important ce que je vais dire. Les femmes الا كانوا stressées في هذا le sens و stressées وكياخذوا الدواء اللي غتجيني لا غير لا حسيب لا غير لا كضرني البزول غادي تجيني كتبقى stressée. Et libère, docteur Mahfoud, il est mieux placé pour vous expliquer ça. Il libère des toxines في le corps ديالها. C'est ce qu'on appelle l'ADN libre. كنقول للعيالات راه هذاك l'ADN libre راه بحال Flytox. ملي كدور مازال شي دبانه راه la même chose. ملي كدير la femme دوك les toxines l'ADN libre كيكثر عندها et ne peut pas tomber enceinte. هذا c'est un message très important. سمحوا لي. نهضرنا واحد au niveau ديال les explorations على la place ديال l'hystérosalpingographie dans l'infertilité. Donc, médecin généraliste, directeur. لا لا الدواء ال Clomid voilà. راكم عارفين ال Clomid. النصيحة اللي يمكن لكم تنصحوا هاد الناس قبل ما ياخذوا ال Clomid هو واش داروا d'abord التحليلات هذا هضرنا عليها واخا تاخذ camion ال Clomid الا ما كانت الا كان عندها une infection ما غاديش تحمل. الا كانت عندها la trompe bouchée راه ما يمكنش تحمل واخا نعطيها 20000 بواطه ديال ال Clomid. اذا هنا فين يمكن تنصحوا الناس الله يخليك هذا واش غادي تاخذي ال Clomid واش درتي شي تحليلات واش درتي شي راديو واش اذا قبل ما ناخذوا ال Clomid راه la plupart des médecins كيعطي ال Clomid, la plupart des généralistes. خليك. ما نقدرش نسكت ما نقدرش. Alors واخا سميتو القضيه مهمه les ovaires polykystiques اللي كتعطيها Clomid تقدر تقتلها. البيض كثير، Clomid كيخرج البيض كثير، donc كتخرج عليها بالمفيد. ما اسمح لي، la dose ديال Clomid اصلا شنو؟ لان فيها اي نسبه كيوصل حتى 3 3. واخا أستاذ. انا شخصيا c'est un produit que je n'utilise jamais. انا la dose habituelle اللي مكتوبين عند العلماء، الا كانوا des ovaires polykystiques صغيورين ماشي كثار، on peut un comprimé, normalement deux comprimés, trois comprimés تقدر تصيفطها للمقبره، كيديروا des hyperstimulations, donc faut rester sur. ولكن ال message اللي خاصو يدوز لكم هو اشنو؟ دابا معروف علميا 100%، une femme اللي خدات ستة د المرات Clomid، نهار السابع كتقدر développer un cancer d'ovaire. معروفة. كتقول لي وحدة، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، غي شاف المرأة. Demain ou après-demain, il fera un cancer d'ovaire. دكتور، مزيان اللي تبين بحال عند العيادات، كتمشي عند الطبيب وهذا الطبيب وهذا الطبيب، وحنا اللي كنعرفوا دوك les ordonnances قبل، كتمشي عند الاخر ما كتقولش ليها شنو درت. واخا استاذ، انا غنجاوبك، هذا الشيء مهم. واخا عرفتي، واخا نعيرو التنعيه ونقولوا التنعيه، راه اوعر بلد في الطب وفي العلم هو امريكا. راه خطير داكشي. كنقول لك بان امريكا ما عندهمش Clomid. الديوانه كيقول لك هذا ما يدخلش، ما يدخلش عندنا، interdit. داكشي على الصغير داكشي. علاش ماشي معوقين؟ لان ملي كتدخل la biologie ولا pharmacologie، هذا Clomid c'est quoi؟ C'est un anti-œstrogène central. يعني ملي كنشرب Clomid matin et soir، اش كيدير لي؟ Négatif au niveau ديال l'hypophyse. وملي كيدير ليا ال feedback négatif، la femme commence à sécréter les hormones d'une manière très importante. كيجيها واحد stimulation من التحت، كيقول ما عندناش داك الفورس وحرش، ما كاينش اللي كنا كنهضروا عليه، ما عندناش الفورس وحرش باش نديروا الخبز، ايوا عطيني سيدي باش غادي نخدموا. وكيبدا وكيبداو يتزادوا. و à la place ديال les masculins شنو؟ انا استاذ، انا غادي نجاوب، ولكن حيت la question انا كنقيدهم وانا غنجاوبك. ولكن ملي كناخذوا ال Clomid، الله يجازيكم بخير، راه المراه ذاك الشهر كانت تقدر تحمل بوحدها، وحنا كنحبسوا ليها الحماله. علاش؟ لان هذيك l'action anti-œstrogénique، je sais pas الا فهمتوني مزيان، كتكون سونترال، بحال الا مشاو للرباط وحبسوا علينا حنا الميزانيه، سونترال من الفوق. Ce qui fait ملي كيبغي تبدا l'action anti-œstrogénique كتكون على l'ovaire، كتقول لها هاك البيض، FSH، زيد زيد زيد. ولكن au niveau de l'endomètre كينشف، au niveau de la glaire ما كيبقاش. Donc كنصيبوا البيض، les ovocytes، ولكن البلاصه فين غينعس الدري تحرقات، و la glaire، ال glaire عرفتي شنو هو؟ اللي كيكون في فم الوالده، هذاك هو بحال الجدارميه، كيوقف كيشد ال spermatozoïde، كيقول لها راه permis، واش انت مغربي؟ فين غادي؟ ارا l'autorisation، دخل. ملي كناخذوا la glaire، هذوك الجدارميه كيوقفوا، حتى واحد ما غيدوز. Donc la centrale، سمحوا لي كن caricaturiser، الطبيب ما فاهم هادشي، سمحوا لي. كيوقف كيتشمع، كنقول للعيالات راه كيولي بحال الشمع تيتبوشا، ما كيدخل لا spermatozoïde. ما حملتيش، هاكي عاوتاني ما حملتيش. كل حاجه راه بلاخ ديالها. هي كاين des bonnes indications ديال ال Clomid accompagné، كاين des traitements اللي خاصهم يديروا pour corriger les effets secondaires. والله يجازيكم بخير، انا couples stérile ملي كيجيو وكنبغيو نتريتيهم، انا personnellement. Comment je vois les choses? كنقول لهم راه بحال الا انا في هاد الصاله وعندي هاد الباب مسدود وهاد الباب مسدود وذاك الباب مسدود وبغيت نخرج، علاش خاصني نقلب؟ على la clé. الا لقيت la clé راه غيتحل ليا، ما لقيتش la clé راه غنبقى كنخرمز ونجرب هذا ونجرب هذا ونقدر نفاري واحد القفل اللي واخا لقيت عاوتاني من بعد السير ديال. اسمعني. Donc انا وقفت عند هاد l'hystérosalpingographie ومنها استنتجنا بزاف ديال المعلومات très importantes. كما قلنا، une femme, un couple stérile جا عندكم خدا Clomid المره الاولى، المره الثانيه غير نصحوهم واش درتو شي راديو، واش درتو تحاليل، واش شفتو شي طبيب اللي هو نصحكم ولا غير طاب طاب Clomid. اذا هنا le rôle ديال هذا باش ينصح les patients. Alors هنا نهضروا rapidement على l'assistance médicale à la procréation, ندخلوا في le vif aussi du sujet. Alors, il y a plusieurs types pour aider. حنا عندنا في le laboratoire وفي عند la clinique ديال دكتور كمال, on a plusieurs matériaux à notre service pour aider les couples infertiles. Alors, l'assistance médicalement à la fertilité, à la procréation. اولا كما قلنا كنديروا داك le TNS، قلنا شنو هو le rôle ديالو، كينفعنا باش يوجهنا شنو technique on va utiliser. نبداو la première technique هي l'IAC, l'insémination avec couple. اشنو l'insémination avec couple? C'est très simple. يعني كنشوفوا بانه المراه les trompes ديالها زوينين نقيين، ما كاينش شي مشكل كبير، يمكن كان شي kyste حيدناه، يمكن كان شي حاجه هذا السيده، المهم ما عندهمش شي مشكل كبير. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو l'insémination avec couple سهله. كناخذوا ال spermatozoïde ديال الراجل، كان في المختبر كنخدموه، كنقويوه، كنصفيوه، وكناخذوا les spermatozoïdes اللي هو قادرين على الحمل، كنصفيوهم وكنرجعوهم في الرحم ديال المراه، bien sûr بعد ما الطبيب il a fait une petite stimulation, il a contrôlé son cycle باش يعرف le jour de l'ovulation وعارف le déclenchement فوقاش غيكون داك l'ovocyte.